أكثر شيء بحبه في رمضان جمعتنا. أفطر مع أهلي وحبايبي وقرايبي. نقعد نزين بالدار ونساعد ماما. بحب نلعب بعد الفطر بالألعاب. بروح مع ستي بعدها نروح نلعب على المراجيح. أكثر أكلة بحبها في رمضان السمبوسة. فجل والروكا. أكثر شيء بحب البامية. أنا بحب المجدرة. المفتول. نفسي يكون على الفطرة رز دجاج شوربة. كل حاجة تتذكر. كان رمضان الفات في حرب وبقناش مبسوطين فيه. كنا نفطر واحنا خايفين ونرجف. كان فيها صواريخ وبهدم وتدور. لما نحط الأكل نتهناش على الأكل ونقوم وبنضل الأكل زي ما هو. والعيد برضو كان في حرب. انحرمنا من العيد. كنا نشرى أواعي جديدة وما لبسناش الأواعي ضلهم بالخزانة. ولا حد يعيد حدا ولا حد يطلع على حدا. بتمنى بالعيد ما يكونش في حرب ونبقى مبسوطين. كل الموجود في الكرة الأرضية إنه يكون سعيد.